ولذلك هذا الأمر قد يقع فيه بعض الجهال الذين لا يمتلكون شيء من العلم الشرعي، فيذنب ذنوبا عظيمة، يذنب ذنوبا عظيمة، ثم يريد أن يتوب فيؤيسه الشيطان، يقول كيف تتوب إلى الله؟ معقول الله يقبل منك مثلا؟ أنت اللي فعلت وفعلت وفعلت. فهنا يدخل الشيطان مثل هذه المداخل. وتعلمون بأن مغفرة الله عز وجل ورضوانه عن العبد ليست بكثرة العبادة ولا بعدد سنين الحياة في الإسلام. عمرو بن ثابت الأصيرم هذا لم يسجد لله سجد، خرج مع المشركين فأسلم وانحاز مع المسلمين وقتل في معركة أحد، وما ركع لله ركعة فأدخله الله الجنة. الذي قتل 100 نفس، الحديث الذي في الصحيحين قال قتل 99 نفسا ثم كمل بالعابد 100، غفر الله ذنوبه وأدخله الجنة وهو قد مات في الطريق. فلا يستعظم الإنسان الذنب إذا أراد أن يتوب، فالله غفار للذنوب. في الحديث الذي مر معنا يا عبادي، في الحديث الذي مر معنا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء، يعني السحب العالية، ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي.